وش قلت للخذلان؟ قال الفراق. قلت له خير يا طير، هذه النهاية حاصلة لا محالة، بنموت لو ما فرقتنا المقادير، ما يبقى غير الله جل جلاله. تحب، تفرح، تزعل شوي، تغير، لا مانع انك تعيش في كل حالة، بس تتعلق كأنك الحبل في البير، هذا غلط. اسمع معي ذي الرسالة: من يعتمد على الناس بيضيع ويحير ويذل ويبدل بشخص بداله، كم واحد ما شاف في